مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعان في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا هن قلبي له فهو شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسماء عليه للسماء ارتقوا فعتى بالنكو وبدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين هان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم تلاقى مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعان في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا هن قلبي له فهو شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسماء عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وبدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين هان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم تلاقى